بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا وشفيعنا محمد بن عبد الله صلوات الله وأزكى تسليماته عليه وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه المحكم العزيز: وإنك لعلى خلق عظيم. أحبابي وأحباب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وحن اسكغن نمد والنبي نصوبنا صلى الله عليه وسلم إن أن اسكغ الشيكينو صفاته تلمامه الخلقية أبو رضا والخلقية مدد بعضا. موضوع النقابنا وحو كس عندنا إن أن كلمة وحي اسك حصوصنا. نبينا عليه الصلاة والسلام وحوها كون كان أردن أو مجد كتير النبي الله صلى الله عليه وسلم. وعدوكته النبي محمد سيدا إن بدن مشايخ دوبن نوغشة كينا ينمر والبعض سيرادة كواركتين إن أوها نور إلهي نوصو ديري سدح شايبا إلهي قرآن كيس النور كنت المامي بأن لي هذا إلهي السقى نور الله نور السماوات. علماء مركي فسير أيام إلهي والنور لما أنكره، لكن ومنور السماوات. إلهي صفات كمخلوق أي كنت المنادان لغمة المامو مخلوقا مشبه قرآن كيبا ونغشة ليس كمثله شيء بالغير، لكن نور كاس قرآن كالغشة إلهي نور أرمتك إيجارية ويان. قرآن كريم كان نفتي سنة النور بالغوت المامي. نبي محمد صلى الله عليه وسلم وأن هذا إسكاجا أن سكون نبت إن النبي جاني وحسكاجا شيخنا عليه الصلاة والسلام إلهي وحويره قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. نبي محمد با وحر لغوت المامي نور إلهي نوصو درينه يا عليه الصلاة والسلام. وحو النبي محمد ها نور بوها إلهي سبحانه وتعالى كون كان مجد كجربو كويفيي صلى الله عليه وسلم. مجد وحاوين وقال لماذا؟ قال لماذا وسوريا النبي صلى الله عليه وسلم أنا الماحي أنا وحان حي متكبابية أو ترترا. قال لماذا؟ أيوب إلهي أنا وسوريا النبي عليه الصلاة والسلام. وحديث من عضيرية أمنا عائشة وحال لجلادة هبين عربت كبنتي مركاسي يدو ويسمو النبي صلى عليه الصلاة والسلام. مركو النبي محمد صلى الله عليه وسلم يرنبا وضيفي مركاس بكتربا لي ما أضواء وجهك يا رسول الله. نبي محمد وجهك محا افتين بديي وجهك افد بدنا، يعني وجهك هو عجيب إفي أوغا. مركز النبي عليه الصلاة والسلام نور كاس أدو تشيدو وإلهي السيئي وحا هلاك السقنا لقفل قيامة الله يقرر النبي عليه الصلاة والسلام. إلهي نقوم الضرائع قفك النور كالنبي محمد لقى قادين أيوه، وشفاعة النبي محمد لقى قادين أيوه، وزمرد النبي محمد بأن صفكا باللغود درينين، ودرك النبي يحوط كالنبي سيدا جيل نيفك باردة اللغة قاعديو مركي عيال كتماده وقفك اسكقل يحيو. إلهي نقوم الدرين لو قال لي حين أيوه وقوى النبي ما أنت ديدا عليه الصلاة والسلام. وقوى النبي محمد ما أنت ديدا قف والبق والنبي محمد حقرا صي النبي محمد سرك ميان عليه الصلاة والسلام. لكن قفك النبي محمد جعل نبي محمد معي صهانيا وحكوينا مجران وحن راديننا من داوي. وحاول دليل هذا المثال صوقا ظنه سحابي النبي قوي
الدجان كي سباديها أصحاب ذي بادية يوما أعرابي مركل لورانيو بمعنى باديه دجاوية يا صحابة النبي وحي الله قشره ما الله قروية أصحاب باديه الدجان كي سوي هاي أيام النبي محمد سؤالي صلى الله عليه وسلم متى الساعة يا رسول الله مركز النبي القيامة هذا ويدير يسوع محاكو ودي أرسن بالي صوم بدن الصلاة بدن يمد يرسن بير معناه ما هي نسنتو كان معناه ما هي نسنسو من معناه ما هي نسنس كذا بحن وح بدن نسكوها الله ينا يمد يرسن ويان بمعنى الصلاة أن إلى هذا قيامة ويسكوها الله يكرم مالي مطالبين صون أن إلى هذا قيامة أن إلى صون كي ما نسكوها الله ينا يانا ما هم بويني ولكني أحب الله ورسوله لكن وحن نسكوها الله ينا وحوي شعيل كان إلهي خلقي أقبو هي شعيل كان حبيبك أقبو صلى الله عليه وسلم نبي أمدهم شعيل وحوكم كلمة يمده عليه الصلاة والسلام بل وحد لو جوابي قف كاتعش هي معي صوم بالنغم بالي أنس بن مالك كاسلا أفرحي ولقي ما فرحي بوي حيل إلهي الرسول كيسيو وحن شاء الله يقول فدي سيد أبو بكر يسيد عمر عثمان مركب محبة عن نقطة وإن كبد باديو نبي بكم بشاري عليه الصلاة والسلام محبته هو موضوع أما الدرس الدروس كمشايخ النصير دون أنا سيقلا معها والدرس النوض يرسن ومشايخ النوغاد لدنقل بجي دونا وانا حلاوة إيمانك أمام معانتي قفك مؤمنك أو هل لها حظو النبي سجع الله مركا أبو إيمانك سمعان لي حدي هذا النفط كو أبو النبي محمد كجع لنا واحد قاتا إن هذا عند الله وحبكاهي إن هذا إيمان بلحين با إيمان كله أقبل لها وعمل كذا اللي أقبل لها وإلهي يقول دوان لهذا وضرب مشمية لويا نبينا عليه الصلاة والسلام سيد الله تلمامي رسول كان هرت أخلاق دي سمرك اللي يراهدو ضد كميتك أخلاق ونكسبوها عليه الصلاة والسلام خلقي صردن قرآن كونخ أمنا عائشة لويديي دبع النبي محمد أخلاق ده يقاب دغن كالنبي محمد نوشيك بالي مركز بيتي كان خلقه القرآن نبي محمد دغن كيسوا قرآن كريم أيو النبي صلى الله عليه وسلم كعمل فلجري آيات وحي فريصو أيو النبي تطبيقه صلى الله عليه وسلم آيات مركو مثلا بصلاة التكنيو حضو أخريو آيات كشاكينيس الرحمة إلهي أحاديث وحا كقرا يسأل الرحمة إلهي من حديث ويدي سنة حضو صامر آيات كهر ليس عذابتنا إلهي كم ينقلي النبي عليه الصلاة والسلام آيات كهر ليس استغفار إلهي من دمداف ويدي سنة آيات كهر ليس التصبيح ده النسيد إلهينا إلهي من نساء النبي عليه الصلاة والسلام مركا قرآن كل رقم يمعنيه وحوي يعني قرآن كسيدة أو أمريو أما قرآن كإلهي أو نفريو نبي محمد هلك أبوه عليه الصلاة والسلام نبي نصوبا صلى الله عليه وسلم وحكشكي دبيعوين كي سواء مثلا أنس بن مالك وكاله أنس بن مالك وحو كمدها بقول يتضبعات السحابي والنبي محمد خدمه يعني ضدك الرسول كأو أبيجا والنبي الدين تكبرته والنبي محمد مرول بلجوا حضرا وسفرا قيب تويل الله صعطة أو سوق مدعى حضور النبي وسفر وبحو يحضور النبي مقيم يقولي سكتش وجبه ودنك مجالس الجوجبه مرول بالنبي يقول لك شوقي عليه الصلاة والسلام هو يديس سليم بلديه شري هو يديس باو كان تبالي هذا هو يديس أصغر ير أو صغيرة أقوم بوها أبيه ولنته أو طبعا سنة شري بين النبي ومركو مدينة يمد أي النبي كوري عليه الصلاة والسلام وحال لي هذا مركي النبي أوكانتي بين النبي كتي يا رسول الله إن أنسا غلام كيس فليخدمك نبي إلهي أنس وويل يرو عقل بدنه إلا يرى الشيء هو موت وويل يرو عقله
خادم كدغو لكن دم بيلاه نبي محمد قفكي لو ديبو لوgu daro waad garanaysaa sidoo noqonay عليه الصلاه والسلام dadka la mid ma nabiga sallallahu alayhi wa sallam muhammadun basharun la kal bashari bal huwa yaqut bayna al hajari dadka la mid ma markaan leenahay hal meel oo nabigu dadka la mid yahay ma jiraan muuqaalka kala mid maaha oo akhlaaqda kala mid maaha oo deeqbadida kala mid maaha oo alla ka cabsiga kala mid maaha oo quruxda kala mid maaha ma nabigeeniba wax shabay kara la alayhi salatu wasalaam yaani rasuulku wax kasta oo bini aadamka la siiyay wax ka fiican buu ilaahay sallallahu alayhi wasallam qurux walbo bini aadamka ilaahay u yeelay oo ka sii qurxoona sallallahu alayhi wasallam dabeeco walba oo bini aadamka ilaahay siiyo oo ka sii dabeeco wanaagsan sallallahu alayhi wasallam marka nabi muhammad خادم كدغ بي كنتي ويل كان ويل عقل بدني أنا دعي رسولك إلهي وعصينه وهذا قد دعينا إلهي إنه حولات بدن سيو وهذا قد دعيسا عمرك إنه إلهي وبركايه وهذا قد دعيسا إلهي سبحانه وتعالى إنه أولاد بدن إلهي أوصيه سدح داس بالنبي إلهي قد دعي صلى الله عليه وسلم markaasuu nabigu saddex diiba ugu duceeyay mid afraadna waa ugu daro ilaahay dambigiisa uu dhaafo jannada siiya alayhi salatu wasalaam Anas ibn Malik markii uu weynaaday umriga ilaahay waa u dheereeyo 100 ayuu dhaafay baa la yiraahdaa wuxuu dhihi jiray ducooyinkii nabigu ii duceeyay kulligood waa arkabu dhihi jiray jannadii oo baa ii laaban nabigu igu duceeyay dambi dhaafkii iyo jannadii ayadana waxaan rajaynayaa ilaahay inuu geynayo umriga ilaahay waa dheereeyay أولاد إلهي وابديي مال بدن إلهي واسيب وديج حولي سوي بدنايين أولاد دي سنة إلا بقلب دافتبا اللي هذا باريه سوحي بيحي جرني يتمرتي يسو قيبها كلام مركب تمرتي وصانت كي مرأي مريالته لما مر بيا سقط يسو صلى الله عليه وسلم دعاء النبي عليه الصلاة والسلام صحابي قاس نبي مركو كهدلي وحويري 10 سنين أيام النبي محمد خادمها عليه الصلاة والسلام وطبعاً كيسانو نبي مدينة أوجوغي طبعاً كاسانو ولغي نبي محمد شيئا سمي إيمان ديهن سيدا محادو الصميد وحان خلط كان محادو الصميد النبي ولغي بما يديهن بوي وحان وناجين ونكسيهن وحان خلط النبي ما قبصرين عليه الصلاة والسلام يعني رسولك عليه الصلاة والسلام ضبيع وناجيس يا رحمديس يا عفيس تعصرايت الماضي سوي نبي عليه الصلاة والسلام وحوها مركا ليرا موقالهان مدارين مرقابنين كان الربعة بالإرادة ليس بالقصير ولا بالطويل مدارنا معهين مدقابنا معهين ديركونا أدواي عرمضة المركة الماما يدع ديركا يدواي نبي من الحاد بوها عليه الصلاة والسلام وحال يري قف والبودر نبي محمد كما ديراك صلى الله عليه وسلم ومع ذلك صلى الله عليه هذا قفدوا لا يستاغ النبي كما ديراني صلى الله عليه وسلم وحكر الله تلمام الرسول كموقالهان وهو هي مدبك عدانك اللي يراهدو مشربا بحمرة عدان جدود كلها بدان معنى عدان يجدود يرى ولا يسكت داري أيو مدبك يسوع النبي عليه الصلاة والسلام نبينا صوبان صلى الله عليه وسلم وهو أهاي قروح آد لوك المامي وحاديثة يكل اللغة هدلي أيوم نبي قولها حق التميس يلا تلمامي ديركي سيبا الله تلمامي عنتان كيسي يقاق وعون جريبا الله شكي يعني آد بو نبي سيدا الله وذلك مركا اللي يراهدو أم الصليم باكا هذا الشيء وحيتي أنس بن مالك هو يدي وديك النبي ديب أو ربك وديك بدنا عليه الصلاة والسلام حال يجي النبي وهذا وقص ومره وضرس وديك النبي قال لك دريمتي حدي قف أو النبي السلام نبي محمد صلى الله عليه وسلم ولا وانشر لأنه عرف يا قف كاسبويان مركب وديك النبي ونصير عصبوها وعكر الله تلمام النبي وهذا ميل استاجو خاص مية لتشين لأنه هو النور هذا ونجد كسر هذا الليلي نور بنبوة عليه الصلاة والسلام أنس بن مالك بوحولية وحنبي محمد كأذي بدن أو كعرف بدن أو مولي أركب الله ما أركبوه
nabigu sidaas buu ahaa hadalkiisa marka la yiraahdo dadka midka ugu fasaaxa badan ayuu nabi maxamed alayhi salaatu wasalaam waxa kaloo la tilmaamaa rasuulkeenu hadalka iyo kalaamka midka ummadda ugu fasaxsan inuu ahaa nabigeena alayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa aad bay u dheeyihiin laakiin way iska soo gaagaabinaynaa markuu soconayo waxaa la yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam hadduu rabo inuu meel milicsado dhammaan oonbuu milicsan jiray si khaldan qofka uma fiirinayna ama meesha uu fiirinayo laakiin kulli ahaan buu fiirinayay meesha uu fiirinayo alayhi salaatu wasalaam rasuulkeena wax xun kuma hadli jirin oo lacnada iyo kalaamka xun iyo waxa xun oo dhan nabigu kuma hadli jirin marka uu nabigu inuu qoslo oo doono qosolkiisu wuxuu ahay dhoolla birid ama ilka cadayn ee ma ahayn qahqaha ma ahayn kaana basaaman baa la yidhaahdaa mid dhoolla birid badan buu nabigu alayhi salaatu wasalaam nabigeena sallallahu alayhi wasallam waxa kale oo la tilmaamaa markii uu halaaqoodo halaaqada marka nabiga ay qabato wuxuu ahaan jiray yani tafaa'ubka ma uusan sameeyno afkiisa mid kala qaado oo halaaqada sameeyo ma ahayn gacantiisa iyo sidaa oo buu macnaha ku asturi jiray weeyaan dabeeca ahaan marka la yiraahdo wuxuu ahay mid aad u dabeeca wanaagsan ilaahay quraankiisa wuxuu nagu yiri ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك وإلهي إليه هدي النبي فبما رحمة من الله لنت له نحاريس سببتي ورب حقي سكتبت أياد نبي محمد وكل نقطة النبي تلتل عصن وضدك أتشل عصن نبي والنبي وحوها عليه الصلاة والسلام يعني ضدك من أدب عصن بوها وحويان قف والباهي مركو النبي محمد أركو وسكتش عليه صلى الله عليه وسلم ضدكي بهالله النقضي وانت أصلا إسلامي ووحنا حريصا عن الواركين وواد الدين تصابه النقضي النبي صلى الله عليه وسلم إلهي ما مركو قرآنك وحو نقوليه نحريص ربي السبب تيدا آيات كتش العصنات النبي إلهي حديعة نقول لهذا مد قلبك كان oo dabci qalafsan dadkoo dhan way ka caray laayeen baa wax ku soo dhawaanay ma jiraan laakiin maadaama aad tahay nabi rahmad badan oo naxariis badan oo cafin badan oo dadka u jiracsan sidaas oo baad ku noqotay mid dadka waxa weeye ay dhammaan ku jeclaadaan way nabiga kaleey salaatu wasalaam waxa la tilmaamaa rasuulkeenu ma ahayn يعني غيلada iyo suuqyada lagu qayriyo iyo waxa soo dhaantay kamid ma ahayn akhlaaqdiisa kamid ma ahayn dabciga wanaagsanna waa la amaanayo aad baa loo jeclaystay nabigeena waxa la tilmaamay alayhi salaatu wasalaam uu kaftami jiray laakiin kaftanka ma badi jirin waa kaftami jiray wala yaqulu illa haqqan markuu kaftamayana waxaan rumayn kuma hadli jiray nabiga alayhi salaatu wasalaam مثالada culimadu ay soo wariyeen waxa kamida diintu ay warisay nabigu inuu kaftami jiray hooyo waayeen Abu Malik ku yiri baa la yiri ayadoo meesha joogto oo nabigu uu sheekaynayo guriga Aisha hooyo waayeen janna ma gasho nabigu yiri soo kaftamayo ayada macnaha la kaftamayo weey markaas iska baxay nabigu inta hadalkii cabaar markii uu dadkii wixii uu qisada u sheegay buu nabigu salaadii iyo cibaadaadkii u baxay alayhi salaatu wasalaam markii rasuulkii uu soo laabtay ayadu meel bay hadalkii meel buu uga dhigay xayr waa hooyo waayeen janna ma gasho mar hadii la yiri murug baa u timid baa la yiraahdaa markaas wixii ka murugootay inaysan janna gali doonin nabigii baa sheegay bay janna uu gali maayo alayhi salaatu wasalaam rasuulkii markuu soo laabtay ay umra Aisha nabiga u sheegtay kalimadii aad tiri nabiga Ilaahayo hooyadaas dib weyn bay kala kulantay nabiga Ilaahayo saas bay ku tiri markaas rasuulku u cadeeyay sallallahu alayhi wasallam kaftanka wuxuu uga jeeday hooyo waayeel janna ma gasho macnaheedu inay tahay ayadoo waayeel sida waa jannada la geyn maayo laakiin jannada markii Ilaahay uu kaso inay gasho da'deedii baa la soo yareynayaa weey ayadoo marka da'yar oo qof yaraba jannada la geynaa maahane ayadoo sideeda u waayeel la geyn maayo markaas qalbigu u degay farxada weey
راسيا كمدة هذه قيبك لا تو نبي أن صوبان صلى الله عليه وسلم دبيعوين كيسا أبو رستي ساعات باللغة الله وحال يري رسولك وحكمده وناقي اللغبرتي قف هدو حمايو نبي محمد لمدنا نبجري هدو قف حمايو أديه وحال لغا خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين بنبي الوير صلى الله عليه وسلم هدي لغويو أو قف أو كسمايو إنه غوين كسمايو نبي وقفك حماية أيوب حريري عليه الصلاة والسلام قفضو وحديدو نبي لمدنا نبجري صلى الله عليه وسلم وحال يري قفك وحديدنا ويعطي من حرمه قفك هو جيو أو حديدا وبسيجر النبي صلى الله عليه وسلم قف هدي أو ظلميو أو قرض لغاقره نفتي سلوغي سنيو نبي ويسكع فيجري صلى الله عليه وسلم هدي لكن دينتا لدعوعه مركز النبي كحماني صلى الله عليه وسلم مركز دينتا دي بلوغي استو نبي وكحماني صلى الله عليه وسلم نبي نوحو كلا هيبا ليري oo waxyaabaha lagu tilmaamo kamida عليه الصلاة والسلام qolo walba qofka ay aad u qiimeeyaan oo u ah ninka nabadoonka مثلا ba moodagu ugu weyn oo kaleeta ah nabigu waa karaameyn jiray uu qiimeyn jiray asaga ayuu madax uga dhigi jiray asxaabta markuu la joogo asxaabta hadba qofka maqan iyo kulli waa weydii jiray meeshu xaalkiisu ku sugan yahay oo nabigu oo weydiinayay sallallahu alayhi wa sallam nabiga marka suuban sallallahu alayhi wa sallam akhlaaqdiisa iyo sifaadkiisu aad bay rumaantii u baaxad weeyeen waxa la tilmaama nabigu inuu ahaa markii laga hadlo xagga suuradiisa aan soo laabano dadka midka ugu qurux badan nabigu inuu ahaa baa la tilmaamay midka ugu dabeeca wanaagsan xagga dabeecada marka la yiraahdo waa la tilmaamay وحال يري كان أحسن الناس وجها وأحسنهم خلقا نبي محمد وحوها ضدك مدك وجهان يموقالان وناكسن وحوك النبي عليه الصلاة والسلام ضدك مدك وناكسن حق طبيعتهان صحابي اللي يراهدو حسان بن ثابت مركي أو النبي وناك قروح دي ستلمامي هذا الذي سوحا كمدها وحوير لم ترى قط عيني لم ترى أحسن لم ترى ما أركن بويري أحسن منك قفك وناك بدل لم ترى قط عيني أحسن منك وحوير لم تلد النساء ضمر كرم مقرن بويري قف أديك كا قرح بدن الشيء دون مقبا قف أديك كا معناها وحوي كا وناك بدن صاصي معناها كلمة دي سوريان وأحسن منك لم ترى قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء سيدا هذا كيس نوع عصبها حسان بن ثابت وأحسن منك قفك وناك بلان لم ترى قط عيني بوي ولقي الشيء ما بعرف النبي قال قفك وناس هذا ما الله ضاف ماله ولي ما الله ضاف ماله نبي محمد وحك قرحه مجر ويان حتى النبي يوسف الله تلمامه إن ضمرك وقتي ستشوغي أي قارين إن أي يرادين وركرين معهم بني آدم وملك با قرح انتو كقبو نبي حتى سيدها اللي يري نبي محمد كسي قرحانا بدين علماء عليه الصلاة والسلام المصطفى خالق مقاصدنا عليه الصلاة والسلام واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم عليه الصلاة والسلام وحويري وأحسن منك لم ترى قط عيني بوير حسان بن ثابت الشيء ولقي مقبا بويري قفك قروح بضن وأجمل منك لم تلد النساء ضمر كرم مبضلين بويري قفك قروح النبي إلهي خلقت والوابوري مبرئا حالاتي مثل قبر يالي من كل عيب عيب وردن أدو لقبر يالي إلهي كوابوري كأنك قد خلقت كما تشاء وحد بأم ليسان ورسيدي أبو عاد ربطين الوابوري النبي إلهي نبي عليه الصلاة والسلام
قرحدي نبي يوسف لسيبه كسي قرحونا صلى الله عليه وسلم نبي يوسف وحالة الماما إلى قرحدة لسيئة نصف حسن الدنيا الدون كوطن مركا لا يسكدرو قرحدة بني آدم كإله يوسيه وهديه كلا بركيت بأساق لسيئة بالي نبي محمد نبركي كلام الله صدر عليه الصلاة والسلام لكن قرحدة النبي محمد جمالك جلالتي سلوا أسطريبا لإلى أساق لكم في النوبين عليه الصلاة والسلام نبينا صوبا صلى الله عليه وسلم وحكمت تلماما أي تلمامان أصحابتي سيد أنس بن مالك وكاله مركو كهري ما دبو يري والنبي قعد وجهي ساركته وحد ليس أنس بن مالك كأنه قطعة قمر ضيع قبل لقسه يدم ودابي نور كبحي النبي وجهي عليه الصلاة والسلام معناها سيروا الرسول كوياي أو نور صلى الله عليه وسلم نبينا عليه الصلاة والسلام سير اسموها وحول نبي محمد أو كمدها هاي نغن كيسة نفتي سينو خدمي صلى الله عليه وسلم مرض عبدي كجا عنتو مرض يسسقا تولنجري كبو عبدي كجوان كما كبرين إن أو جرجي سكخدميو سيدا ضد بدن عقل جودي أتوسيي أنا جوري